السلام عليكم. ازيك يا صديقي العزيز؟ عامل ايه؟ ايه الاخبار؟ الواحد جه من الامتحان، يعني كان عندي امتحان امبارح، وكان الواحد يعني الامتحان موتره ومخليه مش عارف حتى يعمل اي حاجة. يعني كان شوية تعب، الحمد لله عدى على خير، وما زال لسه اثرهم باين. واخويا ربنا يا رب يتم شفاعه على خير، كان دراعه مكسور، وكان شوية حاجات كده حصلت، لخبطت الواحد أثناء المذاكرة بس الحمد لله الحمد لله الحمد لله الامتحان عدى على خير. يعني فاضل لسه 6 مواد، يعني لسه فاضل 6 مواد، والواحد بيدعي ربنا سبحانه وتعالى اللي هم يعدوا على خير. المهم المهم أنا جاي يعني إيه ده، زي إيه فلوج كده سريع، هشارككم حاجة بسيطة كده سريعة، وهنتكلم مع بعض. يعني هي حاجة قيمة بالنسبة لي، يعني حاجة بالنسبة لي أنا من الحاجات اللي بحبها جدا، وهنشاركوها مع بعض وكده. وحاسب لكم يعني شوية تفاصيل كده، واحنا بنوريها لكم، هنتكلم عنها أكتر يعني. تمام يا صديقي، بص كده يا صديقي، أنا أعتقد يعني إيه اللي هي واضحة معاك هنا في الكاميرا ديت. عبارة عن كتابين جايبهم من صديق ليا اسمه محمود بكر، عنده متجر بيع كتب اسمه راندم بوك. انا هسيب لكم اللينك وكل حاجه وكل التفاصيل الخاصه بيه في الوصف، تمام، في اول كومنت. المهم نفتحهم مع بعض. يعني هو بسم الله ما شاء الله، حتى التغليف شيك، يعني التغليف كده كويس جدا. غير التغليف كمان اسعاره كويسه، يعني هو اسعاره كويسه جدا. يعني انت شايف التغليف بتاع الكتاب، وكل الاشياء تغيب ويبقى الله معك. يعني بيكتب لك شويه عبارات كده كويسه جدا. وهو حتى يعني محمود ده بسم الله ما شاء الله من الناس المبدعه جدا، ومن الناس الكويسه جدا جدا جدا. ربنا يا رب يصلح حاله ويوفقه. المهم بلاش كلام كتير عشان الفيديو ما يبقاش طويل. وايه هنفتح الكتابين. انا لسه خلي بالك والله اول مره اشوفهم، فايه بسم الله. هو حتى التغليف بتاعه كويس جدا، وجوده الكتب ذات نفسها بتبقى كويسه، تغليف الكتاب من جوه بيبقى كويس. ده اول كتاب معانا، ده اول كتاب الشنفسيه. الكتاب رائع، يعني انا بحبه جدا. بسم الله. جودة الورق ذات نفسها كويسة خالص، كويسة جدا والله بسم الله ما شاء الله. هو ورق ديت مش أول مرة أتعامل مع محمود، يعني جودة الورق بتاعته كويسة، والتغليف ذات نفسه كويس، يعني بسم الله ما شاء الله عليه. مجتهد حتى هو في الحاجة اللي هو بيعملها، يعني الحاجة اللي هو بيحبها وبيعملها بسم الله ما شاء الله بإتقان. التغليف ذات نفسه كويس، يعني الحاجة اللي هو بيحبها وبيعملها بسم الله ما شاء الله بإتقان. التغليف ذات نفسه كويس. هكتب لك انا دلوقتي اللينك بتاع هتلاقيه ظاهر الرقم بتاعه، وهتلاقيه ظاهر البيج بتاعته عندك على الشاشه يعني. وهتلاقي يعني هتلاقي كل حاجه يعني خاصه بمحمود او محمود بكر وكده. هتلاقي الحاجه بتاعته الخاصه، كل حاجه خاصه بيه هتلاقيني سايبها لك في اول كومنت وفي الديسكربشن ان شاء الله. ده الكتاب التاني، مكتوب عليه انت النعمه يا صديقي، لم تكن اختيار ولكن نقل من الله سبحانه وتعالى، فضل من الله سبحانه وتعالى. برضك نفس التغليف الرائع. كتاب عملاق، كتاب عملاق. الإسلام بين الشرق والغرب. مش كتاب، ده مجلد، يعني كتاب حوالي 400 صفحة وشوية، حوالي 400 صفحة. الكتاب رائع والله، يعني بص، والورق بتاعه كويس. الكتاب رائع جدا، والغلاف ذات نفسه كويس جدا. يعني كتاب طبعة تقريبا طبعة، يعني كتاب كويس جدا لدكتور عبد الوهاب المسيري. يعني كتاب غير اللي هو صاحبي، وغير كده كمان، يعني هو حاجته كويسة وشغله كويس، ومن الناس المجتهدة جدا في الحاجة اللي بيعملها. يعني حتى أنا اتعاملت معاه كذا مرة. يعني المشكلة اللي هو أنت لو لقيت حد يوصلك الحاجة بالشكل ده كويس جدا، كويس جدا خالص. كمان الجودة والخامة اللي هو بيبعت لك بيها الحاجة، وطريقة التعامل بتاعته وطريقة الرد والكلام ده كويس جدا. يعني حتى خامات الورق بتاعت الحاجة كويسة. أنا كتاب العشرة النفسية دورت عليه كتير جدا، ما كنتش لاقيه. وكتاب الإسلام بين الشرق والغرب برضه يعني دورت عليه شوية ما لقيتهوش.
والحمد لله يعني عثرت عليه لما كلمته، نزل مخصوص عشان يجيبولي والله، يعني كتر خيره. المهم انا حاسب لك كل حاجه خاصه بمحمود او بكر، كل حاجه خاصه بالمتجر الالكتروني بتاعه، حاسبها لك في الديسكربشن وفي اول كومنت. لما تكلمه عرفه اللي انت جاي تبعه، تمام. هحسب لك ان شاء الله برومو كود ليه، تمام، هيظهر على الشاشه. يا هتلاقيه في اول كومنت برضك مع الرقم ومع الجروب. هو عامل جروب على الواتس برضك بينزل عليه عروض، وعامل بيج على الفيس بينزل برضك عليها حاجته وكده. وهو شخص كويس جدا، يعني شخص بسم الله ما شاء الله عليه مجتهد وكويس في مجاله، وربنا يا رب يصلح حاله ويوفقه. هو كمان زميل في الكلية وكان زميل في الثانوي، ربنا يا رب يوفقنا جميعا. المهم يا صديقي، عشان ما اطولش عليك والفيديو ما يبقاش طويل، عشان ان شاء الله في حاجة هتتصور وهتنزل قريب بإذن الله. لسه تقريبا رافع فيديو أول امبارح عن الامتحانات وكده، الحمد لله. المهم يا صديقي العزيز، يعني خلي عندك ثقة في الله سبحانه وتعالى، اللي هو دايما هيجبرك وهيرزقك وهيوفقك وهيصلح حالك. يعني من الحاجات اللي انا كنت خايف منها حوار الامتحان دوت، انا كنت رايح ميت من القلق ولحد دلوقتي قلقان، يعني خايف من الدرجة بتاعته، بس سايب امر الله ومفوض امر الله سبحانه وتعالى. مش حوار مثلا اللي هو ايه انا جاي اديك طاقة والكلام دوت، انا جاي فعلا جاي اديك طاقة ايجابية، بس المهم اللي هو انا سايب امر الله ومفوته لله سبحانه وتعالى، لان انا عملت اللي عليا. ايوه في يومين تعبت فيهم واخويا كان تعبان وكنت مقضي معاه والكلام ده، بس الحمد لله عدت على خير. وربنا سبحانه وتعالى يعني بيجازينا على تعبنا، وان ليس للانسان الا ما سعى وان سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الاوفى. ربنا يا رب يصلح حالنا جميعا ويوفقنا جميعا. وما تنساش لو عوزت اي كتاب هتلاقيه عند محمود، هتلاقيه عند محمود بكر. عرفه بس لما تخش تكلمه، عرفه اللي انت جاي تبعي ان شاء الله، يعني هيظبط معاك الدنيا. وهو تقريبا بدأ يشتغل توصيل لجميع محافظات مصر، وتواصل معاه بالتوفيق. يلا سلام.